Tartiner تاع ال pistache، البنات اللي راهم باغيين يديروا ال pistachio واللي راهم باغيين يديروا الشوكولا تاع دبي، اني جبتها معاكم البنات، وراح نشارك معاكم تاني الناس اللي حوسوا يزيدوا في الوزن ليهم ولا خاصة الاطفال تاعهم. جبت لكم البنات واحد المكون، شوفوا دوه على ضمانتي، quel que soit في التسمين وتاني كيقوي ومليح بزاف. ونظرا لي بزاف طلبوا مني على الفخوماج هنايا حلال وزبده التوريق وين نلقاها، راني يعني كنت déjà درت لكم فيديو على هذا الامر، نظرا جاني بزاف طلب على وين نلقاو الفخوماج حلال هنايا، quel que soit تاع البيتزا ولا ال fromage râpé، وتانيك على زبدة التوريق. رايحة تانيك نخلي لكم كامل هذا الشيء في هذا الفيديو. ما تنساوناش قبل ما نكملوا الفيديو البنات، ما تنساوش بالدعم تاعكم بال j'aime وال commentaire، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم، فضلا وليس امرا. اللي راهم يحوسوا على هذا ال pâte à tartiner تاع ال pistache باش يخدموا الشوكولا تاع دبي ويخدموا ال pistachio البنات، la recette على بالي بلي كامل راكم تحوسوا عليها تاع ال pistachio. حتى انا جيت اليوم spécialement باش ندير ال gâteau ال pistachio وباش نديها، وقلت لي يعني نشاركها مع البنات اللي راهم يحوسوا على هذه. راهي كاينه هذه la pâte à tartiner تاع ال pistache، وكاين ثاني هاد la crème تاع ال pistache. يعني انا اللي نخدم بها صراحة، اللي موالفه بها نخدم بهذه، ما نخدمش ب la crème، نخدم ب la pâte البنات. فيها 200 غرام، le prix تاعها 5.99. بالنسبة لوين تلقاوها هذه، تلقاوها في كامل محلات الاتراك البنات، كامل محلات الاتراك يبيعوها هذه، تلقاوها في هذا ال côté تاع ال confiture et tout، ومع الحسن هنايا تلقاوها هذه اللي تخدموا بها ال pistachio تاعكم، quel que soit في الكاطو ولا تخدموا الشوكولا تاع دبي اللي راهي دايرة حالا، يعني بلا ما تشروها غالية وكلش، راكم ضامنينها كيفاش تخدموها في الدار. 5.99 هاد la pâte تاعها. يحوسوا على زيادة الوزن ليهم ولا الاطفال تاعهم البنات، الطحينه هذه راهي معروفة، كاين باشكال مختلفة البنات، تلقاوها عند كامل محلات الاتراك، ومرة جابوها عند ديدن كنت شاركتها معاكم. هاي هنايا البنات شوفوا تلقاوها كاين اشكال مختلفة في الطحينه. شوفوا كاين هذه سموها الطحينه البنات، هذه اللي مخدومة بال sésame ومخدومه بحلوه الترك، بالجلجلان وحلوه الترك، راهم معروفين الفوائد تاع الجلجلان وحلوه الترك، يعني عندهم فوائد عديدة وصحية بزاف مليحة البنات، و même temps يفتحوا الشهية للاطفال وللكبار. انا هذه نخدم بها الكاطو، هكا ديروا des sablés ولا تخدموا كاش كاطو البنات وديروا la farce تاعهم بالطحينه للاطفال تاعكم ولا حتى ليكم الناس اللي حوسوا على زيادة الوزن، راهي بزاف efficace في زيادة الوزن. ثاني انا شحال من خطره يجيني هذا السؤال على وين نشراو les pains burger ولا هذا ال pain de mie البنات، كيما هذا كاين complet، هذا دائما يجيني هذا التساؤل وين تشري. شوفوا انا نشري هذه الصوالح من عند المحلات الاتراك ولا من عند المحلات الجزائريين اللي هنايا، و bien sûr البنات انا كي نشريهم منا باش حنقول لكم هذو اللي راهم هنايا 100% حلال، يليق تقراو. يعني déjà صورت معكم une fois la marque اللي كانت حلال، هاد la marque ثاني البنات راهي حلال، هاي هنايا ما فيها حتى مكونات حرام. شوفوا معايا هاو اسم تاع la marque، و déjà ني كنت شاركت معكم marque واحدة اخرى. انا هادو هما les deux marques اللي نخدم بهم، تلقاو فيهم pain de mie، تلقاو ال pain burger البنات، quel que soit ال forme هذه الكبيرة ولا ال forme الصغيرة على هذا الشكل البنات، تلقاو فيهم ثاني ال pain pour les sandwichs، tortilla. انا هذه هي la marque اللي نديها ومعتمدتها، وكنت صورت معكم ثاني ال deuxième marque، هادو اللي حلال. Bien sûr كيما قلت لكم ماشي اللي تلقاوهم عند العرب وعند الاتراك تقولوا حلال، ثاني خاصكم تقراو، كاين des marques يجيبوهم ماشي حلال. الناس اللي ساكنين هنايا كاين هذوك les olives تاع ليدل وكلش ما راهمش كامل يجوا كيما بكري. من احسن تحوسوا على الزيتون تاع الطياب تروحوا تشروه بالكيلو، parce que ال meilleur هو اللي بالكيلو، يعني ما يجيش الذوق تاعو كيما الاخر، parce que تاع ليدل وتاع les grandes surfaces يعني عندك تاع الدي اللي شوية مليح، اما البقية البنات ما فيهمش الذوق، يعني الذوق تاع هكا بنين كيما هذو اللي تشروهم بالكيلو، تاع الكيلو هو ال meilleur في الزيتون تاع الطياب البنات. بالنسبة للناس اللي راهم جايين جدد هنايا، وبالنسبة les épices يعني احسن حاجة bien sûr كي تجيبوهم من البلاد، بصح يعني اذا ما كنتوش جايبينهم من البلاد ولا كملوا لكم les épices وتحوسوا على les épices bien البنات، اشروهم من عند الاتراك، parce que الاتراك تلقاو هاد la marque البنات، و en plus يجي فيهم quantité مليحة، يعني يجي فيهم بزاف هادو البنات، en plus دايرين لهم le prix تاعهم يعني bon prix، 100 غرام دايرين لهم 2.29 2.40 1.99 ça dépend. وتلقاو عندهم كامل الاتراك البنات، كامل الاتراك تلقاو عندهم les épices تاع ال poulet، تاع الكفتة، تاع الكباب، تاع الطاجين، هذا ديروا فيهم الطاجين، تاع ال poisson، تلقاو فيهم كامل les épices البنات. شوفوا كامل انواع les épices، ال fenouil، زريعه البسباس البنات، هاو هنايا ال fenouil، خاصة اللي يولوا يجيبوا des bébés، هاو ال fenouil مليح لهم بزاف البنات، مطحون حب كلشي تلقى، ال fenugrec، الحلبة البنات، حب مطحونه، تلقاو عندهم كلشي البنات، les ciboulettes، السارغي مطحون. كل شيء البنات تلقاوه عند الاتراك. الاتراك يجيبوا كامل les épices كامل، وكامل محلات الاتراك، مش نحن نهضر على واحد ولا زوج، كامل محلات الاتراك يجيبوا كامل الانواع تاع les épices، و les épices تاعهم يعني ال qualité تاعهم top. ال fromage حلال وحرام هنايا عند الدي. جاوني بزاف تساؤلات الناس، خاصة تسقسي على وين نلقاو fromage gouda حلال، وين نلقاو fromage mozzarella حلال. رايحة في هذا الفيديو نجيب لكم les fromages اللي حلال وحرام هنايا عند الدي البنات. يعني كما قلت لكم كل شيء حرام، كل شيء عنده بديل. يعني اي فروماج تلقاوه حرام تلقاوه في بلاصة اخرى حرام، لانه كما تعرفوا يعني كاين هذيك ال procédure اللي يخدموا بها. كما بزاف جاني تساؤلات يعني يقول لك باللي كيفاه الفروماج مخدوم بالحليب والحليب الحرام. يعني الحليب هذا كيفاش يرجعوه، الطريقة تاعو، هذوك الانزيمات اللي يرجعوا بهم للحليب الفروماج، ولا هذيك المادة ال procédure اللي تعمل على تخثر الحليب، هذيك هي الاصل تاعها وين يدوها. كاين اللي يدوها d'origine végétale، وكاين اللي يدوها من عند ال animal. وراكم عارفين هنايا ال animal الطريقة كيفاش اللي مذبوح بها، وقادر ثاني يكون الخنزير. في هذا الفيديو يعني رايحة نعطي لكم هنايا les fromages اللي حلال وحرام، ولي ياوغت اللي حلال وحرام عند الدي. اللي حوس على الموتزاريلا حلال، هذه تاع الدي البنات، هذه الموتزاريلا تاع الدي راهي حلال. اللي حوس عليها هنايا هذه راهي حلال البنات، هذه تاع الدي. Le prix تاعها شحال راهم دايرين لها؟ le prix تاعها ب 1.15 البنات، هذه راهي حلال. لكن هذه البنات راهي حرام. عندهم deux modèles هنايا في الدي. شوفوا كاين هذه راهي حرام حذاري، يعني نسي نفهمكم ب les détails، لكن هذه راهي حلال. ايضا البنات هذا trois fromages، هذا اللي فيه مازدا، فيه ايمونتال، فيه موتزاريلا، هذا راه حلال. هذا هنايا تاع الدي راه حلال، parce que انا صراحة كنت نخدم avant تاع ليدل، trois fromages هو ال meilleur بزاف بنين، لكن بعد ما عرفت حرام حبست وليت نخدم بهذا تاع الدي، ثاني بنين بنين بزاف البنات. فيه 500 غرام، le prix تاعو 4.49. يعني كل حاجة اللي نلقاها حلال نقول لكم فيها les détails، شحال فيها من غرام، شحال فيها من prix، ملي نلقاها حرام نفوتها directement. شوفوا 500 غرام ب 4.49، هذا راه حلال، دوه عينيكم مغمضين. هذا ال fromage râpé البنات، هذا تاني هذه la marque تاع الدي، هذه تاني راهي حلال. كما قلت لكم كلشي عنده بديل، يعني كل marque وين تدي هذاك ال procédure تاعها. كاين اللي تديه من d'origine naturelle végétale عفوا، وكاين اللي تديه من animal ويديه من ال bœuf، يدوه من يعني من الخنزير اعزكم الله. ولا c'est pour ça يليق ننتبهوا، كما قلت لكم كلشي حاجة حرام كاين البديل تاعها حلال. donc قراو مليح ودوا حاجة يعني كم ضامنينها، خاصة اطفالنا لينا حنايا، ولادنا راهم امانه في رقبتنا، نوكلوهم حاجة حلال. هذا ايضا هذا اللي هنايا تلقاوه عند الدي، هذا تاني راه حلال البنات. هذا راه فيه يدير le prix تاعو 1.99. شوف 1.99، هذا ايضا راه حلال. beurre حلال وفيها 82 de la matière grasse، تخرج لكم les gâteaux تاعكم super bien. راهي هنايا عند الدي، هذه ايضا راهي حلال البنات، هذه راهي حلال. اللي يجي الكارطون يجي هكا la boîte تاعها جاي تاع ورق هكا، هذه تاني راهي حلال. هذا الفروماج هنايا هذا راه حرام البنات، تاني حذري منه، هذا راه حرام، هذا تاع الدي هنايا. ال fromage râpé هذا اللي هنايا شوفوا فيهم 200 غرام، le prix تاعها 1.67، هذه تاني راهي حلال. اما هذا البنات راه حرام، quel que soit هذا râpé ولا هذا راهم ماركة وحده، هذو راهم حرام هنايا. داين ال procédure تاعهم داينهم من origine animale. هذا تاني هذا اللي يديروه spécial salade، هذا تاني راه حرام البنات. le prix تاعو هنايا هذا حذاري، ما نقولكمش le prix parce que حرام، قلت لكم حاجة حرام ما نكملش فيها les détails، هذا حرام. هذا ايضا البنات هذا تاع الشيف، هذا تاني راه حرام، هذا تاني المكونات اللي فيه حرام. لكن هذا تاع ال chèvre هذا راه حلال. شوفوا هذا معايا راه حلال. كما قلت لكم كل شيء عنده بديل، غير برك حنا يليق نبتعدوا على الشبهات، اي حاجة مشبوه منها نسيو نبتعدوا عليها. كل شيء راه عنده بديل. شوفوا معايا البنات كل شيء عنده بديل. شوفوا هذا ال bio هذا تاع ال chèvre هذا راه حلال، لكن هذا راه حرام. سمع لها انا اني sûr بلي هذا حلال نروح ندي هذا الحرام. c'est pour ça قلت لكم سيو تبتعدوا على الشبهات، quel que soit في هذا في الموتزاريلا راهي كاينه من كل شيء، عندك marque حلال و marque حرام. ونأكد ونعاود نأكد les vidéos تاعي هادفين هذو للناس اللي intéressés بهاد الصوالح، اللي حوسوا ياكلوا حاجة حلال وحرام، quel que soit في les fromages، في les gâteaux، في les yaourts، هذو كامل راح نشارككم معكم في هذا الفيديو. اما اصحاب هذوك التعاليق السلبية. هذا الفيديو اكيد اكيد ماهوش ليكم، للناس اللي حريصين يدخلوا على ولادهم وعلى دارهم حاجة حرام، يعني حاجة مشبوهة برك مشكوك فيها، نسيو نبتعدوا عليها. رانا نسعاو على هذا الشيء، يعني راهم كاينين les applications، كاينين نقرا ونديروا عليهم des recherches، راهم كاينين هادو هنايا هاد les ingrédients كلشي ديروا عليهم les recherches sur internet. يعني ما راهيش كاينه الانترنت وما قريناش pour rien، غادي نستفادوا بهاد الصوالح هنايا، parce que هنايا c'est vrai c'est difficile باش تلقى حاجة حلال و c'est pour ça. راه شوفي كيما قلت لكم كلشي راه عنده البديل. ها الموتزاريلا كاين حلال وكاين حرام، تا ال chèvre هذا كاين حلال وكاين حرام، trois fromages هاو كاين حرام عند ليدل، كاين الحلال هنايا عند الدي، les fromages râpés كلشي تلقاوه. شوفوا معايا ايضا في الكومونبير البنات، رايحة تاني نوريكم الحلال والحرام هنايا عند الدي. شوفوا هذا راه حلال، هذا راه حلال، لكن هذا راه حرام، انتبهوا منه، هذا راه حرام لكن هذا راه حلال. les fromages تاني هادو تاني البنات راهم حلال، شوفوا هذا تاني راه حلال. هنايا كاين عندنا هذا ال fromage fruité تاع ليدل، لقيناه كيما شفتوه، كي تاع ليدل كي تاع الدي كيف كيف، هادو ليدل راهم حرام، mais وعدتكم بلي نجيب لكم واحد حلال، يعني بزاف ناس اللي يبغوا على بالي. كاين هذا ايضا، شوفوا البنات هذا ايضا راه حرام. شوفوا تاني هذا البنات، هذا تاني راه حرام هنايا، هذا تاع ليدل تاني كان حرام. هذا تاني هذا تاع ال chèvre frais، هذا تاني راه حرام، حذاري منه البنات، بزاف ناس اللي يشرو هذا بالكم منه، هذا ايضا راه حرام. و bien sûr كاين البديل تاعو، هذا تاع هذا البنات تاع ليدل راه حلال، برك هنايا تاع الدي راه حرام. كلشي عنده بديل. المحبين هذا fromage bleu يعني خبر يفرح، هذا راه حلال هنايا تاع الدي البنات. الناس اللي يبغوا هذا تاع هذا fromage bleu بزاف، حق صراحة انا ضده، ما يعجبنيش، mais الزوج تاعي à chaque fois يشري. الناس اللي يبغوه هذا راه حلال هنايا تاع الدي. هذا ايضا هذا الفروماج البنات، هذا تاني هذو كاع تاع الدي اللي نوري لكم فيهم، هذا تاني حرام، حذاري. هذا ايضا حذاري ثم حذاري، هذا تاني راه حرام، بزاف ناس اللي يدو هذا راه حرام. تاكدوا في هذا الفيديو، يعني نجيب لكم معلومات اللي نبحث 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 عليها، وشوفوا يعني ندير مجهودات باش نجيب لكم هذا الفيديو. ان شاء الله تكونوا برك تستفادوا من هذا الفيديو. انتم ثاني ما تنساوناش بدعمكم و j'aime و commentaire، يعني خلونا هكا تعليقات ايجابية فضلا وليس امرا. tartare هذا تاني راه حلال هنايا تاع الدي، شوفوا فيه 150 غرام، le prix تاعو 1.89. هذا تاني هذا ال fromage à tartiner، هذا تاني راه حلال، فيه 150 غرام، le prix تاعو 2.55، quel que soit هذا ولا هذا nature، هذا تاني راه حلال هنايا. تاني تنبيه بزاف الناس اللي يدو هاد les pâtes brisées، les pâtes feuilletées هادو تاع الدي، تنبيه ليهم في هذا الفيديو، هادو تاع الدي البنات حذاري منهم، حذاري. يعني بعد ما تقراوهم quel que soit هادي la pâte pizza ولا la pâte brisée ولا la pâte feuilletée ولا هادو ولا la pâte sablée، هادو كامل اللي راهم هنايا عند الدي هادو كامل راهم حرام. شوفوا تاني في البنات نهضر لكم على هاد la mousse هذه تاني راهي حرام، حذاري منها، راهي حرام البنات، مخدومة بالجيلاتين هذه. هادو les mousses هادو كامل راهم حرام، شوفوا حذاري من هادو ايضا، هادو ايضا راهم حرام. هذا تاني البنات راه مخدوم بالجيلاتين حرام. كاين عندكم هذا ايضا راه حرام. راح نهضر لكم كامل حتى على les yaourts حلال وحرام هنايا. كاين هذا البنات، هذا تاني راه حرام هنايا عند الدي ولا عند ليدل ولا هذو اللي مخدومين هكا كامل تلقاوهم حرام. شوفوا كاين هذا ايضا راه حرام البنات، شوفوا كاين معايا هذا ايضا راه حرام. اما les Danettes هذو كامل، les Danettes هذو كامل راهم حلال. نزيدكم معايا هاد les flans هادو pâtissiers، هادو les deux راهم حلال البنات، هادو كامل راهم حلال. تيراميسو راهي حرام ايضا تاع ليدل. هادو كامل شوفوا معايا هاد les yaourts هادو تاني راهم حرام، حذاري منهم، essayez تبعدوا عليهم. هادو اللي جايين هادو الديزيرين هكا. les Danettes هادو كما قلت لكم كامل راهم حلال البنات، la marque Danette كامل راهي حلال. اما هذه la marque تاع الدي راهي مكتوبة فيها مشبوهة، يعني essayez تبتعدوا عليها، ادو Danette احسن. هذه راهي مشبوهة، يعني même Danette في الذوق تاعها احسن منها اكيد. هذا راهي حلال البنات، هذا هنايا راه حلال. هذا ايضا هذا crème caramel، هذه تاني راهي حلال. هذه crème aux œufs تاني راهي حلال هنايا. هادو كاع تقدروا تاكلوهم نتوما هانيين. هادو les yaourts fruits هادو كامل راهم حلال البنات، هادو كامل راهم حلال. للناس اللي تقول بزاف حرام وحنا واش ناكلو، والله غير راه كاين كلشي، راه كاين عندنا الحلال. يعني ما نروحوش نقولوا ça y est كلشي حرام، راه كاين عندنا. اما بالنسبة لهادو صدقوني هاد les mousses au chocolat تخدموهم في الدار احسن بكثير. la recette تاعهم بزاف سهلة. تخدموهم في الدار يجوكم بزاف بنان، احسن ما تدو هذو اللي فيهم l'alcool وفيهم الجيلاتين. هادو ايضا البنات، هادو اللي جايين هكا، هادو كامل هادو تاني راهم حلال. شوفوا هم عندكم le choix، يعني راه عندنا الصوالح اللي حلال، ماشي راه كلشي حرام. هادو شوفوا هادو كامل حلال. هادو تاني البنات، هادو تاني راهم حلال. هذا ال flan هذا nappé caramel، هذا تاني راه حلال. هذا نسكويك اللي يبغوه بزاف الاطفال تاعنا تاني راهم حلال. هاد les yaourts à boire تاني راهم حلال. لكن هادو هنايا راهم حرام، انتبهوا منهم، هادو حلال تمدوهم لاطفالكم. راهم كاينين عندنا هادو كامل حلال، les yaourts nature et tout هادو كامل راهم حلال. هذا ايضا هذا الفرماج البنات تاع الدي، هذا راه حلال، يعني تاع ليدل اللي صورت لكم راه حرام، لكن هذا تاع الدي راه حلال. يعني الناس اللي تحوس تخدم به وطيب به، راه هذا هنايا اللي تلقاوه في الدي تلقاوه حلال. mais نسيو نتابو تاع ليدل ما تشريوش البنات. هاني جبت لكم دوكا مجموعة كبيرة حلال هكا تفرحكم. شوفوا هادو البنات، هذا راه حلال، هذا الفرماج هذا راه حلال. كاين ايضا هذا هنايا تاع الدي، هذا ثاني راه حلال. شوفوا هذا le prix تاعو فيه 200 غرام، le prix تاعو 2.95. هذا فيه 300 غرام، le prix تاعو 2.19. هذا ايضا البنات راه حلال، هذا شوفوا راه فيه 250 غرام، le prix تاعو 2.19. هذا ثاني راه حلال. هادو les fromages portion تاني تيريتو، هادو كامل راهم حلال. هادو تاني البنات، هادو كامل اللي راكم تشوفوا فيهم، هادو les trois هنايا كامل راهم حلال. هادو spécial croque-monsieur، spécial hamburger، هذا ايمونتال، هادو كامل هنايا راهم حلال. هادو هنايا تلقاهم عند الدي. نوريكم ال magasin اللي راني متواجدة فيه و le prix تاعو، كل شيء رايحين تشوفوه معايا في هذا الفيديو. وتاني رايحين نتطرقوا الموضوع جد مهم، ال rayon pas cher اللي كاين في اوشون، اللي بزاف ناس راهي متلهيه عليه، وبزاف ناس يروحوا يديروا في les courses تاعهم في اوشون بصح يشرو صوالح غاليين، وهو كاين rayon spécial حاطين فيه صوالح pas cher. les promotions اللي كاينه في اوشون للناس اللي يعانيوا من الشعر المتقصف والجاف، راني جبت لكم كامل الحل في هذا الفيديو. و en plus جاية bio super bien notée، بزاف هنا اللي يدوها في اوشون. قبل ما نبداو الفيديو نقول لكم مادام وصلتوا حتى لهنا ما تنساوناش ديروا لنا j'aime وخلوا لنا تعليق شباب من فضلكم، باش هكا نزيد نتحفز ونزيد تدعموني اكثر باش نبدا دائما نجيب لكم جديد. واللي اول مرة يدخلوا la chaîne تاعي نقول لكم بلي la chaîne تاعي هادفة، ندير لكم les arrivages تاع les magasins، les promotions لي كامل تاع les magasins اللي هنايا en France. كل خطره نجيب معاكم جديد، راني à jour، راني يوميا نطلع معاكم des vidéos. ما تنساوش ديروا لنا j'aime و abonnez وفعلوا الجرس باش يلحقكم جديد، خاصة les promotions كما تعرفوا هنايا غير تكون promotion vite يدوها، لهذا فعلوا الجرس باش à chaque fois ندير فيديو يلحقكم تمتم جديد وتقدروا تستفادوا من ال promotion le jour même، خاصة في ليدل انترمارشي كما تعرفوا les promotions يدوهم بالخف. ما تنساوش ديروا لنا abonner وفعلوا الجرس، وبسم الله رايحين نبداو الفيديو. كيف كيف كاينك ضياف وما عندكش الوقت باش توجدي لهم حاجة des sucrés vite fait، ننصحكم بهاد les tartelettes sablées au beurre، هذه اللي تلقاوهم في كامل les grandes surfaces، تلقاوهم aussi راني نصور لكم فيهم الان عند اوشان. شوفوا فيهم 9 pièces، هادو يجوا بزاف بنان، انا معتمدة عليهم نخدم بهم في رمضان. وكاين aussi هادو اللي جايين صغار فيهم 12 pièces دايرين لهم 3.25. كاينين aussi هاد les mini charlottes فيهم 4 pièces، شوفوا الشكل تاعهم شحال شباب، هكا تبريزونتيو فيه وتحطوا فيهم غير la crème pâtissière، حتى la crème pâtissière تتباع هنايا واجدة. كاين aussi هاد les mini quiches هادو صغار دايرين فيهم 9 pièces، دايرين le prix تاعهم 1.65. كاين aussi هاد les vol-au-vent فيهم 12 pièces، داير لهم le prix تاعهم 1.50. كاين aussi هادو 24 pièces، le prix تاعهم 3.60. تكون عندك une fête ولا ما يكونش عندك الوقت باش ديروا كلش، la pâte à sucre aussi هادي ديروا par exemple une tarte تحطوها واجدة فيها. les dragées aussi كامل les couleurs اللي تحوسوا عليهم راهم حاطينهم هنايا. تاع la pâtisserie، les arômes، شوفوا les arômes تاع ال pistache، تاع الفرامبواز، اي شوفوا هذا ال coulis de fraises aussi، كلشي تحوسوا عليه هنايا راكم رايحين تلقاوه في هذا ال rayon. اي حاجة تكونوا تحوسوا عليها تاع la pâtisserie، شوفوا هذا الشوكولا، توفيا كراميل، كلشي راكم تلقاوه في هذا ال rayon بالذات، وين راهم حاطين صوالح تاع la pâtisserie. هذا ال vermicelle، هذه la déco تاع الشوكولا، حذاري من هذا ال agar-agar، هذا ما راحش حلال، évitez وه. les arômes aussi راهم كاينين كامل اللي راكم تحوسوا عليهم. زيدوا شاني نشارك معكم هادو aussi، انا نخدم بهم les tartes، هاد les conserves تاع les fruits، ال pêche هذا جاي بنين بزاف، abricot، l'ananas، هادو كامل تقدروا ديروا بهم. كاين aussi هاد les cornets الا خدمتو les glaces وحدكم في الدار، شوفوا دايرين 2.59€، فيهم 18 pièces. شوفوا هاد les cornets يجوا على هذا الشكل، كاين هكا وكاين هاد ال motif، دايرين لهم 2.59€. وكاين aussi هاد les mini coupelles dessert، هادو aussi دايرين لهم 2.07€، فيهم 12 pièces. وجدوا غير ال dessert تاعكم وعمروا به، هذا مكان. وكاين aussi هاد les cornets على هذا الشكل، فيهم 12 pièces، le prix تاعهم 2.87€. وكاين هادو تاع 12 pièces، هادو ال simples، هادو فيهم 12 pièces، دايرين 1.81€. هادو من بين الصوالح اللي يساعدوكم بزاف في صوالح الدار وماشي غالي.